في أول شهر ربيع الأول من العام الثاني عشر هجريا، تمكن جيش المسلمين من تحقيق الانتصار الرابع في غضون شهرين على جيش الإمبراطورية الفارسية في أرض أوليس. واستطاعوا خلال ذلك الانتصار توجيه ضربة قوية للغاية للبلاط الفارسي. فبالرغم من قدرة الإمبراطورية الساسانية على تجميع جيوش جديدة دائما في غضون بضعة أيام بعد كل معركة، إلا أن الهزيمة الأخيرة لهم ومقتل هذا العدد الهائل من الجنود جعل الجميع في البلاط الفارسي يرغب في التأني والتفكير جيدا قبل أن يتحرك مجددا لمواجهة خالد بن الوليد وجيش المسلمين. خالد رضي الله عنه كان يريد أن يستغل وقع الانتصار المدوي في معركة أوليس، ولذلك أمر جيش المسلمين أن يتحركوا فورا ويتجهوا لمدينة أمغيشيا القريبة للغاية من أوليس. وكانت تلك المدينة إحدى مدن العراق الكبرى، وكانت تنافس الحيرة في حجمها وعدد سكانها وفي غنى وفخامة أسواقها. وكانت أرض أوليس تقع بالقرب منها وتعتبر بمثابة مخفر أمامي لمدينة أمغيشيا الكبرى. ومع وصول جيش المسلمين للمدينة تفاجأوا بمدى ضخامة المدينة وفخامة مبانيها وكثرة ثرواتها، ولكن مفاجأتهم الكبرى كانت في خلو أرضها من أي ساكن. فرجال وشباب المدينة كانوا قد ماتوا جميعا ضمن الجيش الفارسي في المعركة الأخيرة، بينما هجر الشيوخ والنساء والأطفال المدينة وانتشروا في الريف المجاور بعدما سمعوا بأنباء اقتراب جيش المسلمين منهم. فكانت المدينة تعتبر غنيمة باردة للجيش المنتصر ومليئة بالثروات والسفن التي قد يستخدمها جيش المسلمين للتنقل. وكما هو معتاد، قام خالد بن الوليد بتوزيع 4 أخماس هذه الغنائم على الجيش، وأرسل الخمس للمدينة كحصة للدولة الإسلامية. ويقال أن مقدار الغنائم التي حصل عليها المسلمون كان يعادل مقدار الغنائم التي حصلوا عليها في جميع المعارك الأربعة السابقة، وكان نصيب الفارس وحده حوالي 1500 درهم. فلما وصلت أخبار الانتصار والغنائم لخليفة المسلمين في المدينة، فرح بشدة وجمع الناس وقال جملته المشهورة: يا معشر قريش، عدا أسدكم على الأسد فغلبه على خراذيله. أعجزت النساء أن ينشئن مثل خالد؟ في تلك الأثناء كانت الأوضاع متوترة للغاية في مدينة الحيرة. فبعد أن بلغتهم الأخبار بالهزائم المتتالية في أرض قاذمة والمضار والولجة وأوليس، توقع الجميع أن يكون الهدف التالي لجيش المسلمين بعد أن أصبحوا على بعد أيام قليلة من المدينة. ورغم أن الحيرة كان لها ملكا عربيا في ذلك الوقت، إلا أن الحكم الفعلي للمدينة كان يرجع لحاكم فارسي يدعى أذاذ به، وكان هذا الرجل قائدا لحاميتها. فأدرك هذا الحاكم أن عبء الدفاع عن المدينة يقع تحت مسؤوليته الآن، وكأي ابن بار للإمبراطورية الفارسية قرر أن يبذل كل جهده للدفاع عنها. ولذلك أخرج الحامية العسكرية من ثكناتها وأقام معسكرا على ضواحي الحيرة. ومن هناك أرسل ابنه مع مجموعة من الخيالة لإيقاف تقدم خالد بن الوليد والمسلمين، وأشار عليه أن يسد قناطر الفرات حتى يقطع الماء ويمنع تقدم جيش المسلمين بالسفن التي حصلوا عليها في أمغيشيا. فانطلق بالفعل ابن أذاذ به مع مجموعة من الفرسان وعسكر عند فم فرات بادقلي، وأمر ببناء سد من التراب والقصب وفتح مسالك أخرى ليسلكها الماء. فلما اكتمل بناء السد، أمر قوة من الفرسان أن تتقدم وتقيم بمنطقة المقر على فم نهر العتيق لتأمين المكان. في خلال تلك الأحداث كان خالد بن الوليد قد انطلق من أمغيشيا قاصدا الحيرة، ولأنه كان لا يريد أن يتعطل في مسيرته بسبب الأراضي الطينية والمياه المنتشرة فيها والتي زادت بسبب فيضان نهري دجلة والفرات خلال شهور الربيع، اتخذ قرارا بأن يستخدم السفن لنقل جيشه والمعدات الثقيلة سريعا عبر النهر على أن تسير الخيول بالقرب منها على الأرض. ولكنه بمجرد أن بدأ مسيرته حتى فوجئ بانخفاض مستوى المياه تدريجيا حتى ارتطمت السفن بقاع النهر. فانتشر الذعر بين المسلمين ولم يدروا ما السبب لذلك، فأغلبهم كان يركب السفن لأول مرة في حياته. ولكن قام الملاحون من أهل البلاد بتفسير ذلك الأمر لهم، وأخبروا خالد رضي الله عنه بأن ذلك من فعل سد قام الفرس ببنائه حتى يحول الماء طريقه ويمنع المسلمين من السير بالسفن.
فقرر خالد بن الوليد أن يتحرك فورا مع مجموعة من الفرسان ليشن غارة على الفرس ويفتح السد. وتقدم فعلا بمحاذاة النهر حتى وصل لمكان تواجد خيالة الفرس، ويبدو أن وصوله كان مفاجأة غير متوقعة لهم. فقبل أن يتمكنوا من تنظيم أنفسهم للدفاع، تمكن خالد والمسلمون من الانقضاض عليهم واستطاعوا قتلهم جميعا. ودون أن يرتاح، أمر الفرسان أن يواصلوا التقدم سريعا للوصول إلى مكان السد وهدمه. في تلك الأثناء كان ابن أذاذ به مطمئنا لوجود مجموعة من الفرسان في منطقة المقر كخط دفاع أمامي لهم، وكان يعتقد أنه في حالة هجوم المسلمين عليهم هناك فلابد لأحد من فرسانه أن يترك المكان ويتجه فورا إليه لإعلامه بوصولهم، فيستطيع بذلك أن ينظم جماعته لصد تقدم المسلمين. فكان واثقا للغاية من نجاح خطته، ولجأ ومن معه من الرجال للراحة. ولكن ما هي إلا لحظات حتى وصل خالد بن الوليد ومعه فرسان المسلمين، وانقضوا سريعا عليهم يقتلونهم واحدا تلو الآخر. فسقط ابن أذاذ به سريعا وعلامات الذهول على وجهه، ولم ينجو سوى عدد قليل للغاية من الفرسان، والذين تمكنوا من الهرب واتجهوا فورا نحو الحيرة لإبلاغ أذاذ به بما حل بهم. بعد أن سيطر سيف الله المسلول على المكان، أمر بهدم السد وردم المسالك الأخرى للمياه التي أقامها الفرس، فعاد الماء يجري في طريقه المعتاد في النهر. فأرسل أحد الفرسان إلى أصحابه والسفن ليلحقوا به، واتخذ القرار بمواصلة التقدم نحو الحيرة. وصلت الأنباء سريعا لأذاذ به بمقتل ابنه والفرسان، فكانت شديدة عليه، ورأى أنه غير قادر على تحمل مسؤولية الدفاع عن الحيرة وحده، فقرر أن ينسحب ويترك هذه المهمة للعرب من أهل المدينة. وما هي إلا ساعات قليلة حتى اجتاز نهر الفرات متوجها إلى المدائن عاصمة الدولة الساسانية. بعد التحاق جيش المسلمين بخالد رضي الله عنه، بدأ في التحرك فورا نحو الحيرة، ويبدو أنه كان يتوقع أن تكون المقاومة شديدة عند المدينة، فقرر أن لا يقترب منها مباشرة، وحرك جيشه وصار حتى وصل لمدينة الخوارنق والتي تقع على بعد 3 أميال من الحيرة. ومن هناك تحرك حتى وصل لمكان معسكر أذاذ به السابق، وبدأ يقترب للحيرة من الخلف. ومع وصوله للمدينة تفاجأ بشدة عندما وجد أبوابها مفتوحة أمامه، ورغم أن أهل الحيرة لم يهربوا منها إلا أنهم لم يقاوموا جيش المسلمين، فتركهم الجنود في حال سبيلهم وتغلغلوا داخل المدينة. وتعجب ابن الوليد من استسلام المدينة بتلك السهولة، ولكنه سرعان ما أدرك حقيقة الموقف. فرغم أن الحيرة كانت مدينة مفتوحة ومن السهل ضمها، إلا أن قلاع المدينة الأربعة كانت مغلقة أمامه، فقد تمركز بداخل كل قلعة حامية قوية تحت قيادة أحد زعماء العرب، وكانوا على أتم الاستعداد للقتال والدفاع عنها. قلاع الحيرة كانت في مواجهة بعضهما البعض، وكان بداخل كل قلعة قصر كبير تسمى القلعة على اسمه. فكانت القلعة الأولى تسمى بالقصر الأبيض، ويعيش بداخلها إياس بن قبيسة ملك العراق من العرب. وكانت القلعة الثانية تسمى بقصر العدسيين، وفيها زعيم يدعى عدي بن عدي. أما الثالثة فعرفت باسم قصر بني مازن، وفيها ابن أكال. أما القلعة الأخيرة فكان فيها زعيم مشهور يدعى عمرو بن عبد المسيح. فقرر خالد أن يقسم القوات ويرسل كل جزء نحو إحدى القلاع لضمها تحت قيادة قائد من المسلمين. فأرسل ضرار بن الأزور للقصر الأبيض، وضرار بن الخطاب لقصر العدسيين، وضرار بن المقرن لقصر بني مازن. أما القصر الأخير فاختص له المثنى ابن حارثة، وأمرهم بمهاجمة القلاع وضمها، ولكنه شدد عليهم بأن يعرضوا أولا على حامية القلاع ويخيروهم بين واحد من 3، إما الدخول في الإسلام أو دفع الجزية مقابل الحماية أو القتال. وأخبر قادته بأن يمهلوهم يوما واحدا للتفكير بالأمر. فتحركت القوات فورا من مكانها لتنفيذ هذه الأوامر، ولكن رغم ذلك رفضت القلاع جميعا التسليم وصمموا على القتال. فبدأ المسلمون يومهم التالي بالهجوم. أول المهاجمين كان ضرار بن الأزور، بعدما شن مع المسلمين هجوما على القصر الأبيض، ولكن مع تقدمه أطلق رماة الأسهم من فوق الأسوار الأسهم على المسلمين، واستخدموا المنجنيق لرمي كرات من الطين عليهم.
فتقدم ضرار ومعه مجموعة مختارة من رماة الأسهم حتى أصبح قريبا من الأسوار، وأمر فورا بإطلاق دفعة واحدة من الأسهم بغزارة نحو رماة المنجنيق، فأصابتهم السهام جميعا وقتلوا فورا، وسقط معهم مجموعة من رماة الأسهم على الأسوار، فاضطرت فورا البقية للتراجع والتخلي عن موقعها، وانسحبوا جميعا بسرعة من أمام الأسوار. ونفس الحال كان بالنسبة لبقية القلاع، فلم يمضي وقت طويل حتى طلب زعماء القلاع الأربعة التفاوض مع قائد جيش المسلمين، فاجتمع خالد بن الوليد مع كل قائد على حدة أولا، وبدأ بعدي بن عدي ولامه بشدة على الانحياز للفرس وقتال العرب من أبناء دمه، فأخبره عدي أنه عربي الأب واللسان مثلهم، فدعاه خالد بن الوليد للدخول في الإسلام، فإن رفض فعليه بالجزية مقابل الحماية مع التمتع بأراضيهم وحرية دينهم، فإن رفض فلن يترك له مجالا إلا القتال والعداوة، فوافق عدي على دفع الجزية. فاستاء سيف الله المسلول لأنه كان يرغب في إسلام أهل الحيرة، ولكنه كان قرارهم جميعا بعد الاجتماع معه، فصالحوه على مبلغ تراوح بين 80,000 ل 190,000 درهم حسب عدة روايات، وأهدوا له الهدايا. فلما أرسل تلك الهدايا لخليفة المسلمين، اعتبر أبو بكر الصديق رضي الله عنه تلك الهدايا جزء من الجزية للتخفيف على أهل الحيرة، وكانت الجزية المفروضة على القادرين على القتال فقط وعلى حسب أحوالهم، وتم إعفاء النساء والشيوخ والأطفال منها. وفي منتصف ربيع الأول من العام 12 هجريا كتبت شروط المعاهدة وتم توقيع الاتفاقية، وفتحت أبواب القلاع، وضمت أخيرا مدينة الحيرة، فتحققت المهمة التي أعطاها خليفة المسلمين لخالد بن الوليد بعد 4 معارك كبرى وعدة اشتباكات صغيرة في خلال 2.5 شهر. كان لفتح الحيرة أثرا كبيرا على الدولة الإسلامية في ذلك الوقت، فهي كانت أول عاصمة من عواصم الأقاليم التي يحكمها الفرس تسقط في أيدي المسلمين، وكانت قاعدة تموينية كبيرة لهم، كما أن موقعها الاستراتيجي كان مميزا داخل العراق، فهي تعتبر على حدود الصحراء، ويمكن اعتبارها مركزا لإدارة العمليات في المستقبل وطريق للانسحاب وخط رجوع إذا لزم الأمر. ولذلك كان لابد للمسلمين من تأمين المناطق المحيطة بها، فقام خالد رضي الله عنه بإرسال الرسل لأمراء الأقاليم المحيطة بهم، وخيرهم بين الإسلام أو دفع الجزية أو القتال، فاختارت جميع الأقاليم دفع الجزية بعدما اطمأنت لحسن معاملتهم لأهل الحيرة، وقرروا العيش تحت حماية المسلمين، وتم توقيع الاتفاقيات والعهود بشأن ذلك. في خلال تلك الأحداث كانت أحوال الفرس تسوء كلما مر الوقت، فصغر سن الملك يزجرد كان يمنعه من إحكام السيطرة على حكام الأقاليم كلها وتوحيد الجيوش معا، وكانت مهمة قيادة الجيش العام في ذلك الوقت من نصيب بهمن جاذويه، فعمل هذا الرجل بكل طاقته لتنظيم الدفاع عن العاصمة الفارسية المدائن، فهو كان متأكدا من هجوم المسلمين عاجلا أم آجلا عليهم، وكان يرغب أن تكون الدفاعات محكمة عندما يأتون، وكان خالد يعلم ذلك الأمر جيدا، فبعد أن قام بتدمير 4 جيوش كاملة رأى أن الفرصة سانحة الآن لتأمين المناطق بين دجلة والفرات دون أن يلقى مقاومة من الجيوش الفارسية، فأرسل فرسانه لتلك المناطق لدعوة الأهالي للدخول في الإسلام أو دفع الجزية، وأسند مهمة قيادتهم لأكفأ الأمراء، وهم ضرار بن الأزور والمثنى بن حارثة والقعقاع بن عمرو. وفي غضون 1 شهر فقط كانت المنطقة الواقعة بين النهرين تحت سيطرته تماما، فأصبح الطريق خاليا أمامه للتوجه نحو الشمال. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.